مرحبا واهلا وسهلا. اوكي لحظة شوي، خلينا نحكي بهيدا الموضوع لانه we have to talk. مين قال فينا نستعمل حمرة على الوش؟ ما بصدق. لحظة، عن جد فينا نستعمل هيك شي؟ تستعملي البلاشر على العين؟ كيف هيك؟ او يمكن بدهم يعملوا برودكتس اكتر لحتى يبيعونا وهيك يعملوا مصاري اكتر. مرحبا اهلا وسهلا فيكم لكل الجديد بالقناة. انا اعرفكم عن حالي، اسمي سلطانة. عملت هيدي القناة مؤخرا لحتى فيد الصبايا او ساعدهم ان هن يطوروا من مهاراتهم اللي بتخص المظهر الخارجي والعناية الشخصية. اليوم رح نحكي عن حيل تجميلية اغلبنا ما كنا نعرفها، بس ضروري نعرفها لانه اوقات نحن بنكون مستعجلين او نكون بفاكيشن اجازة ما يكون معنا كل عدة المكياج، أو مرات بتحصل معنا هيك حالة طارئة بالميك اب أو باللوك تبعنا أثناء مثلا طلعتنا أو سهرة أو whatever، ولازم نعرف هيدي الحيل التجميلية منشان نحل هيدي المشاكل اللي تصير معنا. طيب شو هي هاي الحيل التجميلية؟ هلأ رح نعرف. أغلبنا ما بيعرف إنه نحن فينا نستعمل الباودر والهايلايتر والبرونزر على العين. مثلا البرونزر والبلاشر فينا نستعملهم as an eyeshadow، والهايلايتر فينا نستعملهم تو هايلايت الأماكن اللي نحن بدنا إياها للعين. إذا كنتي بإجازة أو كنتي برا البيت وما معك بالميك اب كيت كل البرودكتس اللي لازم تكون بشنطتك، أوقات ننسى، يعني فينا نستعمل البرودكتس اللي للوش اللي هي البلاشر والبرونزر والهايلايتر للعين. لما تلاقي اللون المناسب بس على بلاشر اشتريه واستعمليه للعين. مثلا أنا هيدا اللون كتير بحبه، البرغندي. هيدا البرودكت من ميك اب فوريفر، بس هو للوش از بلاشر بيستعملوه، وانا عم بستعمله للعين وحتى مبسوطة بالدمج تبعه. اذا بدي اللون يكون غامق او غني على الجفن بستعمل برايمر وبعديها بستعمل حمرة شبيهة لهيدا اللون. بتأكد اني انا عم حط كمية قليلة على الجفن وبوزعها بطريقة منيحة مرتبة، وبرجع احط هيدا اللون وبكون مبسوطة كتير باللون. إذا بدك يثبت الآي شادو أكتر استعملي ليبستيك على جفنك. ما تستغربي إيه ليبستيك، بس المهم إنه هو يكون مات. تحطيه على الجفن المتحرك وتدمجيه بإصبعك بهيدا الشكل. تتأكدي إنك أنت ما حطيتي كتير، بعديها بترجعي تحطي الآي شادو تبعك، أو إذا ما عندك الآي شادو أجين فينا نستعمل البلاشر أو الهايلايتر أو البرونزر. حطيت مكياجي، خلصت وبدي اظهر، وانا عم بحكي وعم بضحك فجأة بشوف انه الخطوط التعبيرية تحت العين طلعت بشكل بشع كتير وبينت كأنها هي تجاعيد. بهالحالة شو فيكي تعملي؟ فيكي تجيبي كريم العين اللي انتي بتحطيه عادة تحت العين، بتحطي كمية كتير قليلة قد حبة الرز او اقل، تقسميها على اصابعك الاثنين بهيدا الشكل وبتوزعيهم تحت بشكل خفيف. بترجعي تجيبي محرمة وبتشيلي اي شي زيادة تحت العين. بهي الطريقة بتخف عندك الخطوط ومنك مضطرة انك انت تشيلي الميك اب مرة تانية وترجعي تحطيه وتاخدي وقت من اول وجديد. بدك تعطي شوية فوليوم لشفايفك ومش عارفة كيف؟ جربي طريقة زيت القرفة مع الفازلين. اخلطي 3 نقط من زيت القرفة مع كمية الفازلين اللي موجودة بالكونتينر واحصلي على شفايف بتعقد ومليانة. بس هيدا الشي ما فيكي تعمليه أكتر من 3 أيام بالأسبوع، لأنه إذا عملتيه كل يوم الشفايف رح تتهيج. وما تكتري من زيت القرفة لأنه هيدا الشي ممكن يهيج الشفايف زيادة عن اللزوم ويسبب للجفاف. عندك عطر انت كتير بتحبيه بس تحسيه منه لونج لاستينج، ما بيستمر أكتر من ساعات معينة. جربي هيك الطريقة انك انت تحطي شوية كريم بإيدك، ترجعي ترشي 3 رشات من هيدا العطر وتخلطيه مع الكريم وتحطيه على جسمك. رجعي رشي كم رشة على جسمك ورح تشوفي انه العطر رح يكون ثابت لنهاية اليوم. انا بشوف الطريقة الصحيحة انه نحن نحط العطر على الجسم مباشرة، بس في حال انه جسمنا صار فيه حساسية من وراء العطر، هيدا بيكون بسبب انه العطر expired، العطر عندك قديم. بهالحالة تتخلصي منه، واذا العطر منه قديم وعم يعملك حساسية فيك تحطيه على الثياب. إذا بدك تعطي وسع لعيونك وما عندك الكحل البيج، جربي إنك أنت تحطي الكونسيلر بقلب العين من جوا بهاي الطريقة. وإذا أي شي بيعلق على الرموش فيكي ترجعي بعدين تنظفي رموشك أو ترجعي تعيدي تحطي الماسكارا من أول وجديد تحت. بس الكونسيلر الكريمي كتير شبيه بالبرودكت اللي هو الكحل العادي اللي إحنا نستعمله بقلب العين لما يكون أبيض.
أوقات بسبب جفاف البشرة أو نكون نحن مستعجلين وعم نحط الميك اب، نطلع بالمراية بنشوف الميك اب صار كيكي، صار مثل الكيك، صار فيه مثل مسامات صغيرة ومنه حلو أبدا. بهي الطريقة إذا كانت بشرتك جافة، جيبي اسفنجة أو بيوتي بلندر، حطي عليها نتفة زيت اللي انت بتحبيه. أنا بحط زيت الورد للوش. إذا انت عندك أي نوع من الزيت حطيه لوشك أو سيروم يكون تركيبته زيتية، حطي نتفة منه على البيوتي بلندر وطبطبي بهيدا الشكل على الوش. هيدا الشي كمان رح يعطي جلوي فينيشينج للوش. إذا متابعين انتو شو عم ينزل بالسوق برودكتس هلأ دارج الجلوي سكين، حتى عم يستعملوا أساس للمكياج يكون فيه جلو، لمعة، بيعطي للوش لمعة أول ما تحطيه، بعدها تحطي الفاونديشن. بهي الطريقة فيكي تحصلي على الجلوي فينيشينج اللي انت بدك اياه، نفس الوقت تتخلصي من مظهر الفاونديشن لما يطلع كيكي أو لما يطلع مقطع ومنه سموث. وإذا كانت بشرتك دهنية وما بتحبي الجلوي فينيشينج، اعملي نفس الطريقة بس بدل ما تستعملي زيت استعملي برايمر. في أيام بتمرق علينا بنحس إنه بشرتنا صفرة وباهتة وبدنا نعمل ميك اب يحسن لنا شكلنا هيك 180 درجة. بهي الحالة ما إلك إلا الليبستيك الحمراء. اختاري درجة اللون الأحمر المناسبة لإلك، فيكي تختاري فوشيا، في ألوان كتير حلوة، بس ابتعدي بهيدا اليوم عن الألوان النيود، الألوان المطفية، لأنه هاي الألوان رح تزيد من مظهر الشاحب بالبشرة. وما تيأسي انك انت تلاقي اللون الاحمر المناسب لوجهك. ما في مرة ما يلبق لها اللون الاحمر، بس في كتير درجات احمر بالسوق وانت عليكي انك انت تلاقي اللون المناسب لإلك. المرة الجاية لما تروحي تعملي شوبينج تشتري مكياج ما تضيعي مصرياتك وتشتري بلاشر كريمي. كل خبراء التجميل بيستعملوا الليبستيك از بلاشر كمان بهيدي الطريقة، وهي من أحلى الطرق اللي ممكن انتي تستعمليها بالمكياج. خدي كمية كتير قليلة بالريشة ووزعيه بهيدا الشكل، وهيدي الطريقة كتير عملية مثل ما قلنا بالأيام اللي انتي بتسائب منك حاملة كل العدة معك. بتمنى هيدا الفيديو عجبكم وتكون هاي المعلومات مفيدة بالنسبة لكم. بليز ما تنسوا تشتركوا بالقناة، سبسكرايب كتير، واضغطوا على الجرس لحتى يوصلكم الإشعار أول بأول. أنا بنزل 2 فيديوز بالأسبوع، نهار الاثنين والأربعاء. فيديوز بتحكي عن المكياج والتجميل والشعر وكل الأمور اللي هي بتختص بتطوير النفس وتطوير المظهر. وإذا عجبكم هيدا الفيديو بليز اعملوا له لايك، بليز شير إذا لقيتوا هيدا الفيديو ممكن يفيد حدا من رفقاتكم. أنا بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم وبشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.